السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طولت عليكم الغيبة. المهم غندير نخدم ليكزامان ديال ميكانيك دو سوليد انديفورمابل، سيكسيون نورمال، ليكزامان ديال 2016، لا فاكولتي دو سيونس ديال اكادير. هاد ليكزام تاع ساعة ونص. مزيان. البروبليم ديالنا هو الموفمون دان كونت سور ان بلان، يعني الحركة ديال واحد الكون، واحد المخروط سور واحد البلان. مزيان. نقراو شنو هما المعطيات اللي عندنا في هاد ليكزرسيس شنو هو، ونشوفو هنا ديك قالك لو سوليد اس ا étude اي ان كون دو ريفولوسيون بلان هوموجين. فاش كنهضروا على هوموجين دونك ديريكتومون غنفكروا بلي لاندونسيتي ايكال زيرو، سواء كانت لاندا سواء كانت سيغما سواء كانت غو، يعني كما غنكونوا كنهضروا سواء كنا كنهضروا على سيرفاس اولا الفوليم. مزيان. دونك قالك دو لا ماس ام، و عنده واحد لا ماس ام و لو تور ديالو اش. مزيان. دابا عندنا واحد الكون عنده تيدير واحد الغوفليسيون، عنده واحد لا ماس ام و عنده واحد الارتفاع لو تور اش. دون هنايا دون لا باز دون سونتر اس، يعني لا باز ديال السونتر ديالو هو اس. دونك مزيان. شوفوا هنايا ها هي لا باز ديال الكون و هي اس فين كاينه. مزيان. هو كيدير الغوفوليسيون على هاد لاكس. غنشوفو كلشي مزيان. هاد واحد لا ماس ام قلنا السونتر، و الغايون ديالو هو ا. دونك الغايون فاش كنهضروا على الغايون ا، دونك هادي هي ا، هذا غايون الشعاع سوا ار زيرو او اكس زيرو y زيرو z زيرو ان روبير اورتونورمي ديريكت. ايه مزيان. كيلي اون ايتيديي لو موفمون ديال اس، يعني فواحد الغوبير اورتونورمي ديريكت اللي هو ار زيرو اكس زيرو y زيرو z زيرو، ندرسو الحركه نتاع هاد الكون. قالك لو كون اوتوني او ليزون سويفون، يعني مرتبط بهذا الشيء اللي غنقول، هاد المعطيات اللي غنقولو. لا سوم لو سوم ا اي فيكس سور لاكس او زد زيرو، يعني ان هاد ا هادي فيكس ما كتغيرش، غتبقى في الموضع ديالها، يعني ما كتغيرش، كتبقى كما هي. هذه اول حاجه. le cercle de centre S reste le contact 1 point I avec le plan O x0 y0، يعني ان عندنا واحد البوان اي هي هذه في هذا البلان، ماشي في هذا المحور هذا اللي كيبان لكم هنا، في هذا البلان هذا كله x0 y0 عندنا واحد اي، يعني هاد اي هذه كتغير. مزيان. قالك اون ديسيني باغ ار اس اللي عنده سونتر اس اكس ايغريك زد، يعني هاد فاش كتشوفوا هاد ار اس ديريكتومون راه ار اس واحد الغوبير لي سوليد، ان غوبير اورتونورمي ديريكت لي ان سوليد. شي قلت قبل كاع ما نقرا افيك ان لاكس سي زد، يعني عندنا هاد سي زد. دونك راه كاين عندنا واحد الغوبير هنايا في الفوق لي هو اكس ايغريك. هاد اش كنا قلنا ايه ان هاد لاكس سي زد ايطان اكس دو ريفولوسيون دان كون. فاش كنهضروا على شنو هو لاكس دو ريفولوسيون، يعني قابل الدوران ديالو عليه، بحيث انه ما كيغير لا ماس ديالو ولا يعني دابا الا كان كيدور عندنا على هذا المحور هذا ما كيتغيرش لا ماس ديالو وما كيتغيرش الشكل ديالو، يعني الا تيدور كيبقى كما هو، كيبقى محافظ على الشكل ديالو، كيبقى محافظ على لاندونسيتي ديال لا ماس، يعني كيبقاو. علاش؟ حيت حنا كنهضروا ديجا في السوليد انديفورمابل، يعني مستحيل يتغير المسافه ما بين الموليكيل اللي مكونين داك السوليد. مزيان. نكملوا فين كنا واصلين. ايه la position d'un contre par rapport à R0 est repérée par longueur et psi و تيتا و في. مزيان. اون بوز يعني باش كيفكركم بدوك 3 ديال جوج برينسيبال، يعني واحد كيكون عندنا متعلق ب
الغوبير ابسولي، واحد متعلق بالغوبير ريلاتيف اللي هو كيكون ليه السوليد، وكيكون عندنا جوج ديال الغوبير انترميديي اللي كنا ديجا شفناهم في الكور. دونك هنايا فاش كتشوفوا هادو ديريكتومون فكروا في هادوك 3 ديال الاشكال اللي كنا كنرسموهم. المهم كنا كنرسموهم بحال شنو كنرسمو هكا اكس ايكغيك. المهم غنرجع داكشي القياس، غنمشيو خطوه خطوه. مزيان. دونك on pose ان OA égale رو 0 Z 0. ان من O حتى ل A كاين عندنا رو 0 Z 0، يعني كي هاد المسافه هادي كلها هي رو 0. هادي هي رو 0. مزيان. la position d'un centre d'inertie d'un compte donné par un CG égale à H sur 4Z. CG هذا هو كله H، هذا هو H لوتور H. دونك قال لك بلي هاد سي جي هي اش، هي H sur 4Z، حيت حنا هنا اون فونكسيون ديال Z. مزيان. شنا الشكل اول بارتي غندرسوها هي البارتي ديال جيومتريك دان ماس. اذا غنمشيو نكتبو بارتي 1 géométrique دي ماس. اول سؤال عندنا قال لك هنا expliquer pour la matrice d'inertie de S en G révolution à la base X Y Z et la forme. هاد لا ماتريس هادي كتكتب، قال لك علاش هاد لا ماتريس هادي كتكتب هكا، يعني علاش هاد لا ماتريس كتكتب هكا. هاد لا ماتريس شنو هي؟ هاد لا ماتريس كتفكرنا في لا ماتريس برينسيبال دينيرسي، يعني لا بين قوسين لا ماتريس دياغونال، يعني ان البرودوي ديال لو مومون ايكال زيرو. امتى كنكتبوا هاد الماتريس بهاد الطريقه هادي؟ كاين عندنا 3 الحالات. الحاله الاولى هو فاش كيكون عندنا عندنا جوج ديال لي لاكس كيكونوا تيديروا سيميتريك، يعني عندنا واحد السوليد عند واحد جوج لي لاكس كيكونوا عندهم سيميتريك، يعني كيكونوا سيميتريك بالنسبه لداك السوليد، او لا جوج ديال لو بلون سيميتريك بالنسبه للسوليد. وفي الحاله الاخرى هو فاش كيكون عندنا واحد لاكس ريفوليسيون في داك السوليد. حنا اصلا قالها لنا في التمرين، قالوا لنا بلي راه عندنا فين هي، قالوا لنا بلي راه سي زد عنده واحد عباره عن واحد لاكس دو ريفوليسيون. قالوها ها هي كزو عليها، قال لك هنايا لاكس سي زد هو اون لاكس دو ريفوليسيون. دونك ديريكتومون راه هاد اوبليجي خصها تكتب هكا. وفاش كنهضروا على او زد دونك ديريكتومون ا ايكال ا، يعني ا ايكال بي ديفيرون سي. اللي بغى يفهم اكثر ارجع للكور، راه كلشي هادشي عباره عن كيسيون دو كور. دونك الجواب شنو هو؟ غنقولوا لا فورم de matrice, de la matrice d'inertie sont expliquées par P, Q, l'axe G, Z et un axe de symétrie de révolution. يعني حيتاش عندنا لاكس، عفوا ماشي زد، نقولوا هنا سي جي، وعباره عن واحد لاكس سيميتريك دو ريفوليسيون، يعني عباره عن واحد لاكس دو ريفوليسيون. ديريكتومون راه الماتريس غتكتب لينا على هذا الشكل ا سي. هنا كلشي حيتاش هي برينسيبال دينيرسي راه غتكون دياغونال، دونك لو برودوي دينيرسي ايكال زيرو. مزيان. عندنا لا باز اللي عندنا اكس ايكغيك زد.
مزيان. شو السؤال الثاني قال لي quand appelé en la base x y z et le moment d'inertie a ou c يعني اشنو كنسموهم. لا بكل بساطه بسيطه هذا السؤال هذا كيستيون دو كور يعني عطاونا النقطه ببلاش. دونك دو اشنا هو لا باز x y z هو une base principale d'inertie. Principale où A, I, C sont du moment principaux. D'énergie. Je fais l'extension 3. قال لك هنا كاين لو غولاسيون اونتر ا و سي. هادشي كنا شفناه في الكور. دونك هادو عباره عن هاد البارتي هذا كلها عباره عن كيستيون دو كور. يعني الا كنتي فاهم ضابط الكور مزيان وتبعتي الفيديوهات ما غاش تلقى حتى شي مشكله باش تجاوب على هاد الاسئله. دونك لا غولاسيون باينه شنو هي هاد الغولاسيون ديريكتومون غنفكر. لا غولاسيون بين ا اي سي حنا كنعرفو في الكور باللي راه ا في هاد الحاله ايكالا بي égale c sur 2 plus l'intégrale ديال z au carré دي 2m. مزيان دروك غنكونو سالينا مع البارتي الاولى في ليكزام. كنتمنى يكون شرح واضح وبسيط. نمشيو من بعد في الفيديو الجاي نشوفوا البارتي الثانيه. بون شانس.